تحية للجميع، ونتمنى أنك تكونوا بصحة جيدة، وأن الأمور غادية مزيان بالنسبة لكم والعائلة ديالكم والأصدقاء والأقارب. وفي اليوم في داك السلسلة اللي كنحاول نتكلم فيها على الأدباء وعلى الكتاب وعلى المؤلفين اللي طبعوا التاريخ ديال الإنسانية والتاريخ ديال الحضارة الإسلامية. غادي نحاول نتكلم على واحد المؤلف اللي هو فريد من نوعه، واحد الإنسان فريد من نوعه، اللي هو علامة، كاتب، أديب، أب بعض العلوم الإنسانية. نقول أب ديال بعض العلوم الإنسانية. يمكن عرفتوني على من نحاول نتكلم. غادي نتكلم على السي عبد الرحمن بن خلدون، ابن خلدون، والمعروف خاصة بمقدماته. ابن خلدون، من هو ابن خلدون؟ ولا ابن خلدون تولد في سنة 1332 ميلادية وتوفى سنة 1406 ميلادية، يعني عاش في القرن الرابع عشر. تولد في تونس ومات في القاهرة، ولكن الحياة ديالو كانت مليئة، لأنه عاش في تونس وعاش في فاس وعاش في الجزائر ومشى للأندلس ومن بعد مشى للقاهرة. هذا الإنسان هذا كانت عنده حياة غنية جدا، لا من جهة الأدب والسياسة والقضاء لأنه ولا قاضي أيضا، ولا من الجهة ديال الفكر، وأنه مؤسس علم من العلوم الإنسانية. غادي نشوفوا علاش. إذا ابن خلدون كي قلنا تولد في تونس سنة 1332 ميلادية، اللي هي الموافق 808 هجرية، وعاش تولد في واحد العائلة ديال العلم وديال الفقه، والأب ديالو كان تيبغي أنه يقرا ويكون يعني إنسان يكون عنده العلم. واللي غرابة تصادف أن ابن خلدون الأب ديالو توفى بواحد الوباء اللي كان ضرب في ذاك الوقت تونس، اللي هو وباء الطاعون. إذا غادي يعيش في تونس، غادي يقرا تما وغادي يتعلم. من بعد غادي يجي لمدينة فاس، غادي يجي لعند الدولة المارينية اللي كانت العاصمة ديالها هي مدينة فاس هنا بالمغرب. وهنا غادي يجي في السن ديال 22 سنة، يعني في 1354. وغادي يكون ابن خلدون مقرب، يكون في البلاط ديال السلطان الماريني، وغادي يشتغل كي قلت هو كتيدير أيضا السياسة، وفي نفس الوقت غادي يتعلم في الجامعة القرويين، لأن من الأساتذة اللي كانوا تما. ومن بعد غادي يولي هو أستاذ اللي غادي يعلم أجيال واحدة أخرى في هذه الجامعة هذه. إذا الأستاذ عبد الرحمن بن خلدون، أو الإنسان هذا العظيم، غادي يدوز واحد 9 سنوات في مدينة فاس، وفي واحد وغادي يتلقى واحد المؤلف كبير، واحد السيد اللي كان تيدير هو السياسة والادب، بغينا نقولوا، لان الادب كان جامع، فيه الفقه، فيه العلم، فيه التاريخ، فيه بزاف د الحوايج، في الشعر. يتلقى ابن الخطيب اللي غادي يكون عنده واحد الصداقه مع ابن الخطيب. كنا نتكلموا عليه لسان الدين بن الخطيب اللي كان في الاندلس ومن بعد جا لفاس. وكاين باب ديال ابن الخطيب كتسمى باب محروق، لانه كان احرق الجسد ديالو مرتين. كنا نتكلموا على هذا الشيء من بعد. باب محروق هي اللي قبلت باب الماكينه. نتمنى الناس اللي تيمشيو لذاك المهرجان ديال الصوفيه، ديال مهرجان فاس للموسيقى الصوفيه، راه تيكون قبالة ابن الخطيب، يعني داك تسمى باب محروق اللي هي ديال زعما استنادا على ابن الخطيب. اذا ابن خلدون، باش نرجعوا للسيد اللي بغينا نتكلموا عليه اليوم، ملي الف هذه المقدمه هذه يمكن تلقاوها بعدا بجميع اللغات. ممكن باللغه العربيه لانه الفها باللغه العربيه، نشوفوا هذا الكتاب هذا مقدمه ابن خلدون، واللي هي الاصل ديال الاسم ديالها سماها، لان ابن خلدون سماها كتاب العبر في وديوان المبتدأ والخبر في أيام العرب والعجم والبربر ومن عاصرهم من ذوي السلطان الأكبر. وكاين بالفرنسية كتاب جميل هو ديال
زعما احسن ما يمكن تقرا باللغه الفرنسيه على ابن خلدون هي الترجمه ديال فانسون مونتي، ديسكور سور ليستوار يونيفرسيل، الي اون 3 فوليوم، يعني 3 اجزاء. وهذا من اجمل ما يمكن. غير باش نعرفوا بان هذه الترجمه كانت في 1967، واول ترجمه دارت كان دار رسلان في 1860 ولا 64، يعني 100 سنه قبل. اللي اهتم بهذا ابن خلدون. وكاين الترجمه البرتغاليه والاسبانيه والانجليزيه اللي داروا في القرن التاسع عشر. ابن خلدون كي بغيت نقول ملي كتب هذا الكتاب ديالو ديال المقدمة ولا الكتاب العبار، تيقول: أما بعد فإن فن التاريخ من الفنون التي تتداوله الأمم والأجيال، وتشد إليه الركائب والرحال، وتسمو إلى معرفته السوقة والأغفال، وتتنافس فيه الملوك والأقيال، وتتساوى في فهمه العلماء والجهال. شوفوا الكلمات وشوفوا الصدى ديال الريتوريك، البلاغة. يعني تقول فن التاريخ كلشي يمكن يهضر فيه وكلشي يتساوى فيه واحد الوقت مهم. وتتسامى في فهمه العلماء والجهال، إذ هو في ظاهره لا يزيد على الأخبار عن الأيام والدول والسوابق من القرون الأول، تنمو فيه الأقوال وتضرب فيها الأمثال وتطرف بها الأندية إذا غصها الاحتفال. و و و و و هنا يعني تيقول لك يمكن يكون التاريخ، أي واحد يمكن يتكلم في التاريخ، لأنه تيبان لنا بأنه، ولكن تيهضر وتيحاول يهضر على الناس اللي كتبوا التاريخ قبل منه اللي يخدم عليهم، ولكن بانهم تيقول انهم ما اهتموش بهذا المغرب الكبير اللي هو تونس والجزائر والمغرب اللي كان يسمى المغرب الاقصى. تيقول: ثم إن أكثر التواريخ لهؤلاء عامة المناهج والمسالك لعموم الدولتين صدر الإسلام في الآفاق والممالك. وغادي يجي يهضر على المسعودي اللي في التاريخ، وغادي يقول كالمسعودي بأنهم هادو تكلموا غير على المنطقة، على الجهة ديالهم على الشرق. وغادي يقول ويهضر بحال على الأندلس، يهضر على أبو حيان التوحيدي، يقول: كما فعل أبو حيان مؤرخ الأندلس والدولة الأموية بها، ويهضر على إفريقيا اللي هي تونس. وابن رفيق مؤرخ أفريقيا والدولة التي كانت بالقيروان، ثم لم يأتي بعد من هؤلاء. هادو تيقول لك هادو كانوا كتبوا التاريخ مزيان، تيقول لك ولكن هنا بحال هذا الوقت هذا غادي يقول لك هذه علاش نسمعوا شنو قال ابن خلدون: ثم لم يأتي من بعد هؤلاء إلا مقلد وبليد الطبع والعقل أو متبلد، ينسج على ذلك الونوال ويحتدي منه بالمثال، ويذهل عما أحالته الأيام من الأحوال، واستبدلت به عوائد الأمم والأجيال، فيجلبون الأخبار عن الدول وحكايات الوقائع في العصور الأولى. يعني يقول لك يجي واحد الناس يبغوا يكتبوا في التاريخ ويبغوا يتفنوا غير تينقلوا، يعني بحال داك البلاجيا اللي كيكون دابا الناس وما ما كتقدم حتى شي حاجة. جميل. وغادي يعاود يقول بأن المقدمة في 3 الكتب. هذه المقدمة في يهضر على فضل علم التاريخ وتحقيق مبادئه ولا مذاهبه والإلماع بمغالطة المؤرخين، يعني يحاول يصحح شحال من حاجة، لأن الناس بقات غير كتكتب غير جايه فم وقول وكتب. الكتاب الأول في العمران وذكر ما يعرض فيه من العوارض الذاتية من الملك والسلطان والكسب والمعاش والصنائع والعلوم وما لذلك من العلل والأسباب لكوز الإفي. غادي يهضر على جميع ما كاين هنا باش نعرفوا علاش كان هو مؤسس ديال واحد العلم الإنساني اللي هو مهم. ويهضر على الكتاب الثاني يقول: في أخبار العرب وأجيالهم ودولهم منذ بدء الخليقة إلى العهد، وفيه من الإلماع ببعض من عاصره من الأمم المشاهير ودولهم. والكتاب الثالث يهضر على لأن المغرب الكبير ما شكون فيه العرب والبربر أو الأمازيغ بما كانوا يسمى ذلك الوقت. يكتب الكتاب الثالث في أخبار البربر ومواليهم من زناتة، وذكر
أوليتهم وأحيالهم وما كان بديار المغرب خاصة من الملك والدول، لأن الدول والملوك المغاربة اللي كانت يعني المملكات والإمبراطوريات المغربية كانوا ناس ملوك من أصول بربرية، من أصول أمازيغية كالمرابطين الموحدين، وأيضا المارينيين إذا تكلمنا على زناتة. وبالنسبة للجزائر وتونس، وهنا غادي يجي في التالي، غادي المهم نحاول نقدم غير في هذا الاول. غادي يقول بان هذا الكتاب، وهنا الناس اللي مشات لفاس ووزاره الخزانه القرويين غادي تلقى لو مانيسكري، يعني الكتاب اللي مكتوب باليد ديال باليد ديال ابن خلدون. هنا تيهدي الكتاب للسلطان الماريني وتيقول له، ماشي طويل ديال المدح، ولكن غادي يقول له أمير أبي فارس، اسمحوا لي، المهم بزاف ديال هنا غير اللي بغينا نعرفو شنو هو غادي يقول له تيهضر عليه: الكريم المعالي والمصاعد، جامع أشتات العلوم والفوائد، وناظم شمل المعارف والشوارد، ومظهر الآيات الربانية في فضل المدارك الإنسانية بفكره الثاقب الناقد ورأيه الصحيح والنير للمذاهب والعقائد، نور الله الواضح. تيجي تيقول له: أمير المؤمنين أبي فراس عبد العزيز بن مولانا السلطان المعظم الشهير الشهيد أبي سالم إبراهيم بن مولانا السلطان المقدس أمير المؤمنين أبي الحسن. إذا أبو الحسن الماريني، شوفوا ملي كيمشي لفاس يشوف المدرسة المارينية وغادي يشوف هذا الجمال وهاد الناس اللي بناو مدرسة في هذه 7 القرون. المدرسة اللي كان فيها لانترنا، يعني كان فيها فين الطلبة تيجيو يقراو، فين تيسكنوا، يعني كان عندهم فين تيسكنوا. يعني في هذه 7 القرون، يعني كان اليوم ما تنتحسوا على المدرسة غير باش نديروا مقارنة ونشوفوا بأن المدرسة كانت موجودة، وكانت كل الناس اللي كتجي من البادية واللي ما ساكناش في المدينة ديال فاس كتجي وعندها فين تسكن داك الطلبة عندهم. وحد الآن يمكن لكم تزوروا المدرسة المارينية وغادي تشوفوا هذه يعني البعنانية ولا كاين 3 ولا 4 المدارس، كاين في فاس، كاين في سلا، كاين في عدة مدن في وجدة. نشوفوا هذه المدارس ديال نشوفوا المدارس المارينية وكيفاش كان هذا العظمة ديال المدارس هذو. تيجي هنا تيقول له بأنه المهم أبي الحسن ابن السادة والأعلام من ملوك بني مارين الذين جددوا الدين ونهجوا السبيل للمهتدين ومحوا آثار البغاة المفسدين، أفاء الله على الأمة ظلاله وبلغه في نصر دعوة الإسلام آماله، وبعثه يعني صفت له إلى خزائنهم الموفقة ولا الموقفة، يعني وقف لطلبة العلم بجامع القرويين. إذن صفت لطلبة العلم، إنسان عظيم السيد، من مدينة فاس حاضرة ملكهم وكرسي سلطانهم، حيث مقر الهدى ورياض المعارف، خصلة الندى وفضاء الأسرار الربانية، فسيح المدى والإمامة الفارسية العزيزة إن شاء الله، إلى آخره. إذن هذا السيد هذا كيقولنا عاش واحد 4 ديال الفترات. أنا حاولنا نقدمو شوية على شنو هو تيكتب على المقدمة ديالو شنو فيها. يعني هذا الكتاب هذا التاريخ عاش 4 الفترات. الفترة الأولى عاشها في تونس، بعد عاش في فاس، وبعد مشى للجزائر. الجزائر غادي يمشي لعند السلطان ديال بوجي وغادي يجلس معاهم واحد 9 سنين تما، ومن بعد يرجع لفاس واحد 2 سنين واحدة أخرى، ومن بعد يمشي للجزائر غادي يجلس، وهنا غادي يدخل باش غادي يبدا يكتب الكتاب ديالو. ياخد واحد كي تيسميها هنا باللاتينية فانسون مونتي، واحد تيسميها المهم هي بالنسبة لنا الخلوة. يعني هذا العالم وهذا المفكر كان خصو يختلي من النفس ديالو باش يمكنو يبدع، وفعلا بدع وعطى الإنسانية شي حاجة جميلة. إذن ابن خلدون غادي يمشي لهاد 4 سنين هادي وغادي يكتب. هو تيقول بأنه كتب هاد الكتاب هذا في المدة ديال 4 شهور ولا 5 شهور. المهم ولكن راه جلس 4 سنين تما هو تيألف. في هاد المقدمة هادي
كتخلي ابن خلدون هو ملي تيألفها تيقول بأنه اسمحوا لي بعد باش إذا كيف ما قلت ذاك الخلوة اللي كيسميها باللغة اللاتينية لا سوليداد سونورا، ولا تيقول Vincent Montet tous les grands hommes ont cédé au besoin moral ou à la nécessité physique de la retraite, du repli sur soi, cette période que les mystiques musulmans appellent الخلوة. يعني هاد كان خصو يمشي لواحد البلاصة باش يمكنو يبدع، وفعلا أنه بدع. تيجي بالنسبة كي قلت ابن خلدون هنا غادي نشوفوا شنو تيقول لي فانسون مونتي. تيقول لك بان ابن خلدون اباري دي سون لافيرتيسمون، هو تيعلم الناس كيقينا قبيله على هذا، على التقديم ديالو ديال المقدمه. il donne les causes des événements يعني الاسباب. il renferme en somme la philosophie الحكمه de l'histoire يعني حكمه ديال التاريخ. il dégage clairement les leçons à tirer des causes des événements يعني يستخلص من الأسباب ديال الأشياء التي تقع. aussi bien que des faits eux-mêmes. Je l'ai donc intitulé Livre des enseignements et traité d'histoire ancienne et moderne sur la geste des Arabes, des Persans, des Berbères, les Persans, et des souverains de tout temps. Donc le discours sur l'histoire universelle, ce titre ne me paraît pas illégitime car il annonce 3 siècles à l'avance celui de Vincent Montet de Bossuet, bien que celui-ci se place dans une perception quelque peu différente puisqu'il attaque vivement cette insatiable avidité du savoir de l'histoire. يعني قبل من بوسوي هو كان دار هذه الطريقة كتابة ديال التاريخ. حاجة أخرى بالنسبة كي قلنا هو مؤسس ولا الأب ديال العلم الاجتماع السوسيولوجي، لأن السوسيولوجي كتنسب لأوغوست كونت في 1840 ألوغ كو ابن خلدون عاش من 1322 تولد فيها حتى 1406. وهنا تيقول فانسون مونتي ابن خلدون سو بريزونت دونك كوم ان هيستوريان، هو تيقول أنا زعما تندير التأريخ أؤرخ ce qu'il est en effet هو فعلا كذلك. mais il est aussi 5 siècles avant Auguste Comte 1840 l'inventeur de la sociologie. هو تيقول المؤسس ولا المخترع العلم ديال الاجتماع. وهنا تيحيل على ابن خلدون اللي تيقول notre propos actuel dit-il donc le livre premier préface ديال الكتاب الاول التقديم ديالو est d'une conception nouvelle. فعلا c'est une science indépendante dont l'objet spécifique est la civilisation humaine. يعني l'objet الهدف ديالو هو دراسة ديال العمران البشري la sociologie humaine et la société humaine الاجتماع الإنساني. هنا تيقول مونتي gêné par l'insuffisance du vocabulaire de son temps لأن ذاك الوقت مازال ما كايناش شي واحد اللي خمم في لا سوسيولوجي في العلم الاجتماع. وتيقول à cette science originale أنا science originale هو الأول اللي اختارها تسميها لو نون ديستوار تعطيها لو نون ديستوار التاريخ tout en précisant qu'il s'agit d'étudier la nature, la nature de la civilisation, à savoir la vie sauvage et la vie sociale, les particularismes dus à l'esprit de clan et des modalités par lesquelles un groupe humain en domine un autre. Les clans, les tribus, ou qui fait القبائل كيمكن لهم تيسودوا على قبائل أخرى. Ce dernier point conduit à examiner la naissance du pouvoir. هنا تيمشي السيد تاعنا كيفاش كيتخلق لو بوفوار، يعني القوة تتكون عند شي واحد يعني تيولي هو اللي تيكتسب ذاك القوة، يعني تيولي عنده لو بوفوار دي ديناستي اي دي كلاس سوسيال، يعني ديال السلاطين ولا ديال الطبقات ديال المجتمع. هنا تيهضر على الطبقات المجتمع ديال الى باري ديال لي كلاس سوسيال قبل من ماركس، لان الكتاب ديالو راه شي حاجه زعما راه سيت ماشي اون ريشيس، كنز سيت ان تريزور.
l'histoire s'intéresse aux professions lucratives et aux manières يعني تهضر على جميع المهن اللي تعرفهم الناس aux manières de gagner sa vie الطريقة اللي تيربحوا بها الحياة ديالهم وتيكسبوا الحياة ديالهم qui font partie des activités et de l'effort humain يعني l'effort humain لازم هنا le travail يعني هنا l'organisation du travail l'OIT l'organisation internationale du travail حتى القرن العشرين كارل ماركس la classe sociale في القرن 19 بلوتو فوالا القرن 1900 c'est-à-dire القرن oui c'est ça en 1800 c'est القرن 19 enfin هنا تنرجع لابن خلدون سمحوا لي ما خرجتش في التواريخ il a pour objet tout ce qui caractérise la civilisation يعني كاع الحضارات donc articulé en 6 grands chapitres c'est-à-dire l'أجزاء c'est une somme de connaissances en 100 ans qui nous livre ainsi le lointain précurseur aussi de nos encyclopédistes. Et c'est encore sur ces idées que pourrait se fonder une sociologie arabe. يعني les encyclopédistes جا واحد 2 قرون من بعد اللي هما طبعوا داك الاضواء ولي لوميير ولا فيلوسوفي لوميير هنا كتب هنا ابن خلدون في هذا العمل ديالو دار الخدمه ديال لي زونسيكلوبيديست بالنسبه للحضاره الاسلاميه العربيه تيعتمد في الكتب ديالو على كتب هو تيقولها 3 ديال المؤلفين مهمين اللي غنبغي نهضر عليهم كاين الطبري واحد الانسان تا هو عبقري اللي سبقو بزاف وكتب لنا نحاولوا نتكلموا على التاريخ ديال الطبري من بعد وتيهضر على المسعودي اللي كنت ذكرت قبل وعلى المسعودي في الكتاب ديالو بخيخي دور اللي هي مروج الذهب وتيهضر على لو ليفر دو روجي او كتاب روجر لان الكتاب روجر كتبو واحد المغربي واحد اخر اللي هو كان عالم في الجغرافيا الى عطاتنا الفرصه يمكن نهضروا عليه هو الشريف الادريسي اللي كان هداه الملك ديال صقليه ديال لاسيسيل وكان سماه كتاب روجر هو خدم على هاد الكتب هادو وخدم حتى على المواردي لأن خدم في جميع العلوم في الأحكام السلطانية لي كونستيتيسيون بوليتيكاس وخدم على عدة هذا مي هادو هما اللي أثروا في العمل ديالو ديال البيبليوغرافي ديالو وبما أنه إنسان honnête et sincère il a cité les auteurs sur lesquels il a travaillé يعني بما أنه إنسان معقول وعالم بصح الناس اللي خدم عليهم واللي قرا عليهم كتب بان اشنو قال هذا اشنو قال هذا ما عطاش داك الشيء ما عطاش لراسو قال انا اللي قلته هنا بون غير اونتر بارونتيز بالنسبه لبعض الناس اللي تيالفوا شي كتيبات وشي دكتورات وما تينسبوا لهم شي حوايج اللي داوها الناس قبل منهم. اذا هذا ابن خلدون كان واحد الانسان فريمون كيلكان دو تري اونيت انسان معقول جدا وبزاف ما يتقال على ابن خلدون ولا المقدمه. اذا تنبغي نقول لكم الا بغيتو تقراو باللغه الفرنسيه ها هو لو ديسكور sur l'histoire universelle la traduction de Vincent Montet تنظن انكم تلقاوها بالكتابات ولا تطلبوها ولا المقدمه ديال ابن خلدون اللي هي دونك العلامه ابن خلدون. وشيء جميل انكم الى حاولتوا تقراو شي شويه على ابن خلدون لان هو حنا المغاربه تيبغيو يقولوا هذا ديالنا التوانسه تيقولوا هذا ديالنا المصريين لانه عاش عندهم دار القضاء وهذا تيقولوا هذا ديالنا الجزائريين تيقولوا كتب المقدمه عندنا هذا ديالنا ولا حتى الاسبان تيقولوا انه ديالنا لانه هو كان تينسب راسو بانه جاي من الجزيره العربيه ومن تما عائلته مشات لاسبان الاندلس وجات من بعد سكنت في تونس وهو ديال الجامع ديال كلشي وديال الانسانيه واللي اسس علم الاجتماع الانساني والعمران البشري. دونك لا سوسيولوجي لانثروبولوجي سي لو بير فونداتور وحنا ما يمكننا نقولوا غير مسرورين انه تينتمي لهذا الجميع وتنتمي للانسانيه. والله نخليكم بخير ونتمنى لكم تكونوا بخير ونتمنى انا ما نكونش طولت عليكم والى اللقاء.